السلام الله عليكم أصدقائي، كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير، صحتكم ليكم ولوليداتكم. إذا اليوم إن شاء الله غنديرو جو موفالو، يعني هذاك الشيء اللي قرينا في لو كور ديال لي نومبر ديسيمو غولاتيف، وهذا الشيء اللي قرينا كامل غنحاولوا أننا نمتحنوا راسنا ولي دغوات غرادويي اكسيتيرا. إذا هنايا قال لك كيستيونير كوشي لا بون ريبونس. إذا برومييرمون، إذا شوازي 3 points, voici 3 points, nombre relatif, moins 2,3, moins 3,2, moins 1,05. إذا عندنا ثلاثة ديال الأعداد اللي هما relatif, lequel entre eux est le plus proche de zéro. شكون هو فيهم اللي قريب بزاف من الصفر؟ إذا شكون اللي قريب بزاف من الصفر؟ ملي كنقول قريب بزاف من الصفر يعني كنهضر على لا ديستونس ا زيرو، يعني المسافة من الصفر. إلا بغيت نعرفها كنحيد ليهم الإشارة. إلا حيدت لهم الإشارة، الصغير فيهم هو اللي قريب للصفر، صافي. إذا الصغير هو الكبير هو اللي قريب للصفر، إذا ناقص 1 فاصلة هو اللي قريب. إذا هنا غنديرو لا بون ريبونس ديالنا. إذا ناقص 1,05 هو اللي قريب للصفر. إذا نمشي للسؤال الثاني، لاكيل دو سي تخوا انيغاليتي اي فري. انيغاليتي، اذا هاد ايغاليتي و انيغاليتي عندي المتساويات، هاد ثلاثه ديال المتساويات، شكون هي في هاد المتساويات اللي هي صحيحه؟ واش واحد صغير على زيرو؟ هذا سي امبوسيبل. واش موان دو صغير على 4؟ يقدر. ولا موان 7 كبير على موان 6؟ اذا هنا هادي نيجاتيف. علاش؟ لان واحد كبير على صفر. هنايا العدد الموجب ديما كيكون كبير على السالب. هنايا ما يمكنش ناقص 7 تكون كبيرة على ناقص 6، ولكن ناقص 6 كبيرة على 7. إذا الجواب الصحيح ديالي هو هذا، هو 4 ناقص 4 صغيرة على 4. جيد. غنمشي للكيستيون اللي من موراها. ناقص 4,2 se situe entre les nombres relatifs. إذا هذا رقم 4 ناقص 4,2 يتواجد بين عددين غولاتيف. شكون هما؟ واش ناقص 4 اي ناقص 3؟ واش ناقص 4,68 اي موان 4؟ واش 4 اي 5؟ انا كنعرف بان عندي هذا نيجاتيف، اذا هادو بوزيتيف، سي ما يكونش لا ريبونس. وعندي هنايا موان 3 مالها كبيرة على موان 4,2، وموان 4 كبيرة على، اذا ما تكونش بيناتهم، غتكون ما بين موان 4 و موان 4,60. اذا لا بون ريبونس ديالي سي بي. إذا la réponse numéro 4, le plus grand des nombres relatifs أي هو شكون هو أكبر عدد نسبي في هادو. إذا منين أنهم كلهم نيجاتيف، إذا إلا بغيت نعرف فيه أنهم شكون اللي كبير كنحيد لهم الإشارة وكنشوف اللي كبير فيهم. كنلقى الكبير هو 4,5، ولكن ماشي هو اللي كبير في لي نومبر غولاتيف، لا، في لي بوزيتيف، ولكن في لي نيجاتيف هو اللي صغير. إذا اللي صغير فيهم اللي كبير فيهم هو موان 2,003. إذا هو اللي كبير. لا بون ريبونس سي هذا هو لا بون ريبونس. غادي نجي لوبوزي دو موان 5. شنو قلنا على لوبوزي؟ يعني ملي كنقول لوبوزي يعني كنهضر مع لو سين، مع الإشارة. إذا لوبوزي ديال الموان هي البليس، فوالا. إذا موان 5 لوبوزي ديالها هو أ بلس 5، ماشي 10 ماشي 0. إذا أ ديرو أ هو لو 5. ديما لوبوزي كنهضر مع لو سين. إذا غادي نجي عندي إكس إي أن نومبر غولاتيف نيجاتيف نون نول. إذا هو واحد العدد نسبي ياش سالب غير منعدم، ألوغ نسبي يعني نيجاتيف. هما أنا نسطر على هاد نيجاتيف باش تفهمو. إذا هي نيجاتيف. واش إكس كيساوي صفر؟ نو، ما كيساوي صفر، لأنه ما قالوا لنا نون نول غير منعدم، إذا ما غيساوي صفر. واش إكس صغير على الصفر؟ يقدر يكون صغير على الصفر. علاش؟ لأنه نيجاتيف، والصفر كيكون كبير على الأعداد لي نيجاسيون. واش إكس يكون كبير؟ ما يمكنش عدد ناقص سالب يكون كبير على الصفر. إذا الجواب الصحيح ديالي هو بون ريبونس هو لو بي. إذا لا كيسيون سهلت entre les deux nombres moins 3,1 et moins 3,2. إذا بين العددين ناقص 3,1 وناقص 3,2
on trouve un seul nombre décimaux relatif. واش يمكن لينا نوجدوا عدد عشري واحد نسبي، او لا on ne trouve aucun nombre décimaux relatif. واش ما يمكن ليناش نلقاو عدد عشري، ما يمكننا نلقاو حتى شي عدد عشري غولاتيف. on trouve plusieurs nombres décimaux relatifs. واش نلقاو بزاف ديال الاعداد عشريه نسبيه؟ شبان لكم نتوما؟ بيان سور غادي نلقاو بزاف. علاش؟ لان العدد يمكن لي نكتبو على شكل ناقص 3.1 وندير هنايا 0.0000000 بزاف ديال الاعداد وندير 9 باش نتحول لجوج، ولا 999 يعني بزاف ديال الاعداد نقدروا نلقاوهم يعني بزاف د الاعداد. يعني لا بون ريبونس ديالي شنو هو؟ اذا لا بون ريبونس هو هذا، يعني كاينين بزاف ديال الاعداد لي ديسيمو غولاتيف. اذا غنجي للكيسيون نيميرو 8 اون utilisant لا droite graduée ci-dessus. اذا هذا المستقيم المدرج نستعمله. اولا ا l'abscisse de a est moins 2. اذا l'abscisse de a est moins 2 et l'abscisse de b est 3. انا شكون كنلاحظ؟ غادي نجي لهنا، عندي من هنا لهنا واحد، اذا من هنا لهنا ناقص واحد، وهنا ناقص جوج، ولكن بي راه هي 1.5 انطلاقا من الشكل. انايا خاصني نجي لهنا ونقلب على المعطى الصحيح اللي كيمثل ليا بي 1.5 و ا ناقص جوج. اذا عندي لابسيس دو ا هو موان 2 و لابسيس دو بي هو 1.5. اذا هذا هو اللي صحيح، هنا ماشي ناقص، اذا بي مكاينش جهات ناقص. اذا لا بون ريبونس ديالي سي لو بي. اذا كنتمنى ان هاد ليفالياسيون جو مون فالي استفدتوا منها مزيان. اذا ما تنساوش انكم ديروا لنا واحد لايك تحفيزي، وللمزيد من الفيديوهات ما عليكم الا تابوناو في لاشين سكويلا توب، ديروا لنا لايك تحفيزي للقناه كيهمنا، وتبارطاجيو الفيديو مع اعز الاصدقاء ديالكم. وموعدنا في درس جديد اللي هو لا بويسونس.